من أهم المشاكل اللي بتواجه الفنيين وفي الأيباد خصوصا وعلى وجه التحديد إن بعد ما بيكتب الذاكرة ده في حالة فك ايكلاود أو في حالة إن هو بيبرمج ذاكرة أو بيرفع مساحة في كل الحالات اللي هو بيتعامل فيها مع الذاكرة، إن هو بيحط الذاكرة على المبرمج ويكتب البيانات وكل حاجة تمام ويرجع يحط الذاكرة في التليفون، يدي التليفون أو الأيباد سوفت وير فيلاقي ان الايباد ما بيأكتفش او ان الايباد واقف على علامة الكابل. فحاول لو الجهاز بيقرأ على الكمبيوتر تشوف البيانات اللي انت كتبتها دي الكمبيوتر قاريها ولا لا، لان اوقات كتير وخصوصا في الايباد لما تيجي تفك اي كلاود بعض الذواكر تكتب عليها يقول لك ان هو كتب تمام وتقرا من عليها يقول لك ان هو قرا تمام، بس بعد السوفت وير تيجي تشيك تلاقي الايباد فتح وشغال لكنه مش قادر ياكتف، وتيجي تدور على السيريال نمبر اللي انت كتبته تلاقيه على الثري تولز فاضي مفيش سيريال نمبر. فدي ذاكرة بتكون محتاجة فورمات او تبديل. في ادابترات للنافي نازلة للايفون انك تبرمج الذاكرة بدون ما تشيلها. ده صحيح، بس عشان تبرمج الذاكرة بدون ما تشيلها فانت لازم تشيل المعالج، لان الادابتر السنون بتاعته بتلامس من المعالج، الذاكرة متصلة مباشرة بالمعالج، فانت عشان تبرمجها بدون ما تشيلها فلازم تشيل المعالج. فيعني يعني اكيد ان انا اشيل الذاكرة اسهل مليون مرة من ان انا اشيل المعالج. فالادابتر ده فشل ذريع جدا، وهو معمول علشان البورد سواب مش عشان المستخدمين الفنيين العاديين اللي هو احنا، ده علشان الناس اللي بتعمل بورد سواب بكمية كبيرة فيقلل من الوقت شوية، انما هو مش هيسهل الموضوع. هو بالنسبة للبورد سواب انت كده كده شايل المعالج، فعشان يختصر لك شوية وقت فقال لك تبرمج الناند بدون ما تشيلها. انما لو عايز تكبر مساحة، لو عايز تعمل الكلام ده بالنسبة لك طبعا تشيل الناند اسهل بكتير من انك تشيل المعالج.